أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة.
الآخرة. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم
واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصل على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصل على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصل على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم صل على محمد وآل محمد واقض عني دين الدنيا ودين الآخرة. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.